الحمد لله له الحمد حمدا دائما مع دوامه، وله الحمد حمدا خالدا مع خلوده، وله الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيته، وله الحمد حمدا مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس، وله الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأسوتنا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة، لا شك أن للهجرة دروس لا تحصى ولا تعد، ومن المستحيل أن نحيط بها كلها، ولكننا سنختار بعضا منها، وبالذات الدروس التي لها علاقة ببناء الأمة الإسلامية. عسى الله أن ينفعنا بها وأن يكتب لنا بها الأجر. أيها الإخوة، ومن هذه الدروس الأول التوكل على الله واليقين به. إن التوكل على الله قد جعل الهجرة النبوية رحلة ممكنة، مع أنها بموازين البشر رحلة مستحيلة لما فيها من مخاطر متعددة، منها الطريق المجهولة وكثرة العدو وقلة الزاد. وقد اتخذ عليه الصلاة والسلام مجموعة من القرارات التي لا يعلم نبينا عاقبتها، إلا أنه اتخذها متوكلا على الله سبحانه وتعالى. وقد ظهر هذا التوكل واليقين بعدة مواقف، منها الإذن بالهجرة الأولى إلى الحبشة، فقد أذن عليه الصلاة والسلام للصحابة رضوان الله عليهم أجمعين أن يهاجروا إلى الحبشة، مع أنها بلاد بعيدة وغريبة وأهلها مخالفون بالدين، إلا أنه أذن بالهجرة إليها متوكلا على الله سبحانه وتعالى وموقنا بالفرج والنصر. فقال صلى الله عليه وسلم للصحابة رضوان الله عليهم أجمعين: إن بأرض الحبشة ملكا لا يظلم أحد عنده، فألحقوا ببلاده حتى يجعل الله لكم فرجا ومخرجا. هاجر إلى المدينة النبي صلى الله عليه وسلم من طريق جديدة، وكان مطاردا لعدة أيام، والخطر يحيط به من كثرة الأعداء والباحثين عنه طمعا بمكافاة قريش، وصحب ذلك قلة في الطعام. وعلى الرغم من وجود كل هذه المشاق والعقبات لم يتراجع عليه الصلاة والسلام، ومضى في هجرته متوكلا على ربه ومستعينا به. أيها الإخوة، الدرس الثاني هو الأخذ بالأسباب. الأخذ بالأسباب هو مبدأ إسلامي يعلمنا أن نسعى ونجتهد ونعمل بكل ما نستطيع من أسباب مشروعة، وأن نتوكل على الله سبحانه وتعالى في تحقيق النتائج، مع الإيمان بأنه مسبب الأسباب وواهب النجاح. في حياة الأنبياء والمرسلين أمثلة كثيرة على الأخذ بالأسباب، مثل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، حيث اتخذ كل الأسباب الممكنة لنجاح الهجرة. لقد بذل رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه أبو بكر الصديق كلما في طاقتهما لإنجاح عملية الهجرة، وهذا هو الإعداد المطلوب من المؤمنين، أن يعدوا
ما يستطيعون، وما فوق الاستطاعة ليس مطلوبا منهم، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. لكننا نلاحظ أن الخطة قد حدث فيها بعض الثغرات الخارجية عن حدود التخطيط البشري، فالمشركون قد وصلوا إلى بيت الرسول قبل الموعد الذي كان يظنه صلى الله عليه وسلم، ويرتب خطته على أساسه، والمطاردون وصلوا إلى باب غار ثور، وسراقة بن مالك استطاع أن يصل إلى النبي وصاحبه، وبريدة الأسلمي وقومه وصلوا للرسول صلى الله عليه وسلم. ولكن الإخوة، الدرس هنا أنك إذا قمت بما عليك وأخذت بما تستطيع من أسباب، فإن الله سيكمل لك ما يحدث من نقص خارج عن إرادتك. لذا أغشى الله سبحانه وتعالى عيون المشركين أمام بيت الرسول فلم يروه وهو خارج، ولم يجعلهم يلقون نظرة واحدة داخل الغار حيث لا يروا حبيبه وصاحبه، وأساخ أقدام فرس سراقة في الرمال، وألقى الرعب في قلبه، وشرح صدور بريدة وقومه للإسلام، فآمنوا وقد خرجوا مشركين فعادوا مسلمين. أيها الإخوة، يعتبر الأخذ بالأسباب عبادة في الإسلام إذا تم الالتزام بالضوابط الشرعية، فالسعي والعمل لتحقيق الأهداف الدنيوية والأخروية هو عبادة لله سبحانه وتعالى، يعني الاعتماد على الله سبحانه وتعالى في كل الأمور، مع الإيمان بأنه هو القادر على كل شيء، وأنه هو ييسر الأسباب ويحقق النتائج. أيها الإخوة، الأخذ بالأسباب يعلم الإنسان تحمل المسؤولية عن أفعاله وعن النتائج التي تترتب عليها. الأخذ بالأسباب يحقق التوازن بين العمل والنتائج، بين العمل والسعي في الدنيا والتوكل على الله في الآخرة. والأخذ بالأسباب هو الطريق لتحقيق الأهداف المرجوة في الحياة، سواء كانت دنيوية أو أخروية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وبلده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله يا أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير قرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم لعن الكفرة الذين يجحدون آياتك
ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم. اللهم فل حدهم ونكس أعلامهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم فادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.